كان يا مكان في قديم الزمان، كان الخير في كل مكان، وكانت الريشة تقهر الميزان، وكان العمى يتخطى السوار والحيطان، وكان الشيخ يقطع وديان، والعرسة كانت تغدي القبيلة وتزيد حتى الجيران. كان حتى كان، وفي دوار بعيد ما كان عنده عنوان. عاشت غلالة في أسرة فقيرة، الأم مريضة مسكينة، والأب فقير ومعدوم، والخوت صغار مساكن، إلا فطروا ما يتغداو، وإلا تغداو ما يتعشاو. باختصار الفقر كان خوهم وصاحبهم بالليل والنهار. وغلالة كانت زينة، لا فقر خلاها خبينة ولا الجوع خلاها حزينة. الشعر ديال الكحل وطويل، والعينين عسل مصفي، والروح خفيفة ولطيفة. وبنات الدوار كلهم على زينها حاسدينها، والحاسد كيطيح 4 في شرف حالو. وواحد الحامل حمل الواد وهاج على الدوار وهلك الزرع ولا بهيمة، وما بقى في دار غلالة ما ياكل لا صغير ولا كبير. مات الأم مريضة، وزاد الحزن على الفقر، والضحكة هجرات الدار وحلات محلها دمعة ومرار. وهنا الأب قرر يتزوج ويجيب أم جديدة للدار، لكن هاد المرة ما حسن الاختيار. عوض ما تكون هاد المرة الجديدة أم حنينة على الوليدات الصغار، كانت مرة قاسية ما تسكن قلبها رحمة ولا شفقة. ومسكينة غلالة خدت النصيب الكبير من قسوة مرات بوها، يحسد عمليها البصيرة. الشغل الكبير هي تديرو، والحطب هي تجيبو، والما تسقيه، وكل هذا باش يدبل زينها ويضعف عودها. لكن غلالة نهار بعد نهار يزيد جمالها ويزيان عودها، ومع الايام ما بقات بيد قاسية القلب حيلة غير شي مرضى او قتيلة. وفي يوم كثير البرد والشتا رسلت غلالة للغابة تحطب، وتبعاتها قاسية القلب. ايوا ملي غلالة وسطات الغابة طاحت عليها الضبابة قاسية القلب، لقاتها فرصة، جات موراها ورمتها بحجرة للراس، وبسرعة حفرت ليها قبرها ودفناتها. طارت بالفرحة، لا غاشي شاف الحفرة ولا شاهد شاف مجرى، ونسات قاسية القلب أن الله أعظم شاهد. فاقت غلالة ولقات قدامها وجه قبيح، غوتات، لكن مول الوجه القبيح ضحك وقال: ما تخافيش يا غلالة، انتي ماشي في قبرك الصغير، وانا ماشي منكر ولا نكير. شفت اش دارت لي قصيد القلب؟ وتسنيت حتى خوات الغابة وطلعات الضبابة وجبتك لعندي، وهنا عليك الامان. شافت فيه غلالة وقالت الخوف باين في عينيها: وشكون انت يا مولاي الغول؟ ضحك الوحش مرة اخرى وقال: انا كيف ما قلتي غول، ولكن ماشي بحال قصيد القلب. سكنت الغابة من القديم، وعمري ما آديت شي واحد من البشر. دورت غلالة عينيها وما شافت غير الليل والظلام، وقالت: واش هاد المكان ما تعرف ليلو من نهارو؟ جاوبها الغول: هذا بير قديم انشف الماء منه وما بقى يجي حد يسقي منه، شديتو وسديتو وسكنتو. هنا غلالة خافت وقالت: ها سديتي؟ إذا ما كاين اللي يسمع صراحي، إذا كانت نيتك الأذية. جاوبها الغول: يا غلالة، قلت ليك عمري ما أذيت شي مخلوق، ولو كنت نويت الأذية لأذيت قسية القلب هي الأولى. أنا بغيتك تعيشي معايا وتونسيني، وبحديثك تسليني، وراه ظلام البير خير من ظلام قسية القلب. إلا رجعتي غترجعك الحفرة تاني. بدات غلالة كتحس بالراحة وقالت: موافقة يا مولاي الغول، لكن ما نوعدك شيء، أني نعيش معك العمر كامل. فرح الغول، أخيرا ولا عنده أنيس من بعد ما كان لا عنده صاحب ولا جليس.
شافت غلالة البير ودورات عينيها على اليمين وعلى الشمال، وشافت باب مسدود. سولت الغول على أمر الباب. الغول تبدل لونو وصوتو ولا غليظ، وقال: إلا داك الباب باب قبيح، لا هو ليل صريح ولا نهار فصيح. الداخل منه غدار إلا طمع في النهار، والطامع فيه مقتول وخا يهيج بالأعذار. كانت غلالة ذكية وفهمات المقال، وما بينات شي الغول، وكفات عن السؤال. ومرات الأيام وبدات غلالة كتولف الغول وظلام البير. وبصراحة كان الغول طيب معاها، ما خلاها مخصوصة من حتى حاجة. الماكلة المخيرة تاكلها، والكسوة الغسالة كسوتها، والكلمة الطيبة تسمعها. ومع الوقت محات فكرة الهروب من البير من بالها، لكن أمر الباب دار لها شوكة في عقلها، والفضول زار بالها اش كاين من وراه، وعلاش وقت ما ذكراتو يتبدل عليها الغول. اليوم نكشف سره ونعرف أمره. حطت يديها على السقطة وحلاتو. طلعت لكن ما شافت والو. طريق مظلم وطويل. خدات الشمعة بيديها وشقات طريقها، ومن بعد من مدة من المسيرة شافت في البعيد ضوء كيشع يعمل بصير. فرحات غلالة بالضوء، حيت كان في البير ظلام ليلها والشمع نهارها، والضوء ما كانت تشوفو غير في الحلم. فرحات غلالة ورجعت غضبات، حيت خاصها ترجع للبير قبل ما يرجع الغول ويكشف سرها. وبسرعة رجعت ودخلات وسدات وطفات الشمعة وناسات. رجع الغول وحتى حاجة ما حس بيها، ولكن هاد المرة جاب الغلالة هدية عجيبة. جلسات غلالة بين يديه كيف العادة وسولاتو: اش جبتي ليا اليوم؟ جاوبها الغول: هاد المرة جبت لك اللي عمري ما جبته، جبت لك زيت الزيتون، إلا غليتيها وحطيتي فيها رجليك يخرجوا يلمعوا كيف الذهب. وجبت لك رماد الكحل، إلا كحلتي به عينك يصبحوا يبرقوا كيف الجوهر. أما الصلصال الأحمر إلا حنيتي به يديك عمرهم ما يدبالوا. هنا غلالة ظنات أن الغول كشف سرها، وأن هذا عقاب ليها. الزيت المغلية والرماد الكحل والصلصال الأحمر، حيت من قبل نصحها ما تحل الباب، حيت الباب البير حجاب. الليل والنهار هو الظلام والنور، والداخل منه غدار هي أنا اللي دخلت. إيوا اللي غدر يستحق العقوبة. قال لها الوحش: عارفك غلالة انك شاكة فيا، ولكن استحقنتو، جربي وتشوفي الهدية. خدات غلالة الهدية منه وقررت باش تجربها قدامه، باش تمحي شكو وأوهامه. لكن المفاجأة حصلت. شافت غلالة راسها في المراية وما صدقات. حكاية غلالة والغول مازال طويلة وفيها أحداث كتير، لكن الغدا وجد والخبز طاب، وخاصنا نمشيو نتغداو حيت زارنا الجوع. خليت لكم الخير والتيسير، وغدا نكملو غلالة فاش شافت راسها في المراية اش وقع وباش كملات حكايتها مع الغول. وانا بغيت نشارك معكم الطعام باش محبتنا تكون صادقة وحنينة. خليت لكم الخير والتيسير، وغدا ان شاء الله نكملوا حكاية غلالة.